بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. نتابع إذن حلول بطبيعة الحال المسألة الشاملة، مراجعة شاملة للبنايات الجبرية عبر اقتراح رقم 1. إذن في الحصة السابقة قمنا بتفصيل الجزء الأول والجزء الثاني. في هذه الحصة سنتطرق إلى تصحيح الجزء الثالث. فقط قبل إذن التطرق إلى الحل بطبيعة الحال، إذن هناك بعض الملاحظات. إذن بالنسبة للجزء الرابع، إذن نسيت المصفوفة سي. إذن المصفوفة سي تساوي 1 0 1 0 ناقص 1 0 0 0 ناقص 1. وأيضا سؤال، إذن السؤال الأول، وأستسمح لأن عندي انشغالات كثيرة جدا. إذن تحقق من أن إي A و B و C و E تنتمي ل F، أي عناصر من المجموعة F. ثانيا أثبت أن A مربع تساوي A زائد B زائد E. قوموا أيضا بالتصحيح هنا. B تساوي A ناقص 2 E، B مربع تساوي 3 E ناقص 2 A، C مربع تساوي E. إذن المسائل التغييرات ستجدون إن شاء الله في آخر الحل في صندوق الوصف، ستجدون الموضوع إذن على شكل بطبيعة الحال PDF أو صورة. إذن ثم بالنسبة لتتمة الجزء الرابع، إذن بالنسبة للسؤال 4 ألف، بين أن كل مصفوفة من F تكتب على شكل تأليفة خطية لعناصر الأسرة بفتحتين تساوي EAC. أيضا هناك تغيير 5 ألف، بين أن F بلس ملتبلية حلقة وحيدية هل هي تبادلية، علامتين، وليس بين أن حلقة وحيدية تبادلية، هل هي تبادلية. إذن سوف نتطرق إلى تصحيح بطبيعة الحال الجزء الرابع في الحصة المقبلة. إذن أعطيكم أولوية الآن بالنسبة للعلوم الرياضية. إذن هو من أولويات، وعندما أنتهي من تصحيح الموضوع إذن سأتطرق إلى تصحيح مواضيع بالنسبة للعلوم التجريبية وأيضا العلوم الاقتصادية، والأولى آداب جهوي. إذن اعذرونا لأن انشغالاتي كثيرة جدا، وأشتغل تقريبا من الصباح إذن حتى المساء. إذن ادعوا معنا ليساعدنا الله سبحانه وتعالى لنساعدكم بالتوفيق إن شاء الله. الآن نتطرق إلى الحل بطبيعة الحال. إذن ماذا لدينا في الجزء الثالث؟ إذن P2. إذن هذا تمرين كلاسيكي مهم جدا. إذن مجموع الحدوديات التي درجاتها أصغر من أو تساوي 2 نرمز له. إذن هذا ترميز دولي P2 c'est l'ensemble des polynômes de degré inférieur ou égal à 2. On considère l'application، نعتبر التطبيق من R مكعب نحو P2 يربط كل مثلث ABC بطبيعة الحال الحدودية من الدرجة الثانية. أثبت أن في تشاكل تقابلي من R مكعب زائد نحو P2 بلس. إذن على بركة الله نبدأ إذن بالنسبة للجزء الثالث. إذن الجزء الثالث، إذن أولا ألف. إذن لدينا التطبيق في المعرف من R مكعب إذن نحو مجموعة الحدوديات التي درجتها أصغر من تساوي 2 المثلوث ABC. إذن نربطه بالحدودية من الدرجة الأولى A زائد BX زائد CX مربع. إذن نبدأ بالتشاكل. إذن لنبين أن في تشاكل. Un morphisme français montre que في un morphisme ou bien un homomorphisme. أي نبين حسب التعريف، أي نبين أن في ل ABC المثلوث ABC إذن زائد A بريم B بريم C بريم، يجب أن نبين أنها تساوي في للمثلوث ABC زائد في ل A بريم B بريم C بريم، دائما المثلوث. إذا ننطلق من الطرف الأيسر. لدينا
لدينا في ل أ ب سي زائد أ بريم ب بريم سي بريم تساوي حسب العملية تاع المثلوثات تساوي المثلوث أ زائد أ بريم ب زائد ب بريم سي زائد سي بريم. وهنا أنصحكم تنظيم البنية الجبرية يعتمد على النظام الدقيق. كلما كنت منظما إذا كلما يسرت تصحيح أو حل السؤال. إذا نضع أ زائد أ بريم أ سكوند و ب زائد ب بريم ب سكوند و سي زائد سي بريم سي سكوند. إذا تساوي في للمثلوث أ سكوند ب سكوند ليس إلزاميا ولكن دوره مهم جدا. قلنا التنظيم يساعد بشكل كبير على الحل. وصورة مثلوث حسب التعريف للتطبيق فيه إذا هو الحدودية أ سكوند بليس ب سكوند إكس بليس سي سكوند إكس أو كاري. ثم إذا نعود مرة أخرى ونعوض أ سكوند ب سكوند سي سكوند بقيمهم. إذا تساوي أ زائد أ بريم زائد ب زائد ب بريم إكس زائد سي زائد سي بريم إكس أو كاري تساوي إذا أ زائد بي إكس بعد النشر إذا زائد بي إكس زائد سي إكس زائد سي إكس أو كاري بين قوسين ثم إذا زائد أ بريم زائد ب بريم إكس زائد سي بريم إكس أو كاري. والعدد الذي بين قوسين ما هو إلا في للمثلوث أ ب سي. تلاحظون إذا بدأتم تتبنون تقنية الترميز بطبيعة الحال ستكونون مستقبلا ممتازين في البنيات الجبرية. زائد في ل أ بريم ب بريم سي بريم. إذا بالتالي فهو تشاكل. الآن نمر إلى التقابل. إذا التقابل إذا سنبدأ بالشمولية. إذا الشمولية لا سيرجاكسيون الشمولية. إذا ننطلق من عنصر من مجموعة الوصول ونبين أنه له سابق وحيد. إذا كما رأينا منذ السنة الأولى بكالوريا فقط إيكغ ينتمي لمجموعة الوصول. هنا إيكغ إذا نؤقلم إيكغ. إذا كنصيحة دائما نؤقلم إيكغ حسب إذا بطبيعة الحال إذا المجموعات التي نشتغل فيها. إذا هنا إيكغ في بي دو. إيكغ هي حدودية. إذا أغير رمز إيكغ يناسب بطبيعة الحال العناصر التي تنتمي إلى الحدوديات. إذا عوض إيكغ أخذ حدودية. إذا ليكون بي إكس. نورمالمون الترميز الصحيح هو بي لأن بي إكس عدد حقيقي ولكن جرت العادة واستأنس التلميذ بهذا الترميز. إذا لذلك تبنيت هذا الترميز. أما الترميز الصحيح فهو بي لأن بي حدودية والحدودية هي دالة بينما بي إكس هو عدد حقيقي. إذا ليكون إيكغ هو بي إكس حدودية تنتمي لمجموعة الوصول بي دو. إذا يجب أن نبين أن له سابق وحيد. وهذا السابق ما هي طبيعته؟ إذا نؤقلم أيضا إذا العناصر بطبيعة عناصر المكعب. العناصر هنا هي عبارة مثلوثات. إذا لنثبت أنه يوجد مثلوث أ ب سي بحيث صورة أ ب سي بفي تكون تساوي هاد بي إكس. إذا الآن سأترجم ما معنى بي إكس ينتمي لبي دو. إذا يجب أن نركز على المعطيات. بي تنتمي لبي دو أي أن هذه الحدودية بي فهي حدودية درجتها أصغر من أو تساوي 2. إذا حسب تعريف بي دو إذا يوجد مثلوث أ ب سي اللي هما غادي يلعبوا الدور ديال المعاملات معاملات الحدودية بحيث الحدودية بي إكس ستكتب أ زائد بي إكس زائد سي إكس كاري. تلاحظون أن الشمولية فهي ضمنيا في تعريف المجموعة بي دو ولكن مع ذلك في الامتحان الوطني على التلميذ أن يتقن جوابه. إذا دائما يوجد مثلوث أ ب سي
A B C ينتمي ل R مكعب، إذا هنا ينتمي ل R مكعب، بحيث إذن ينتمي ل R مكعب. ما معنى بي إكس تساوي أ زائد بي إكس زائد سي إكس كار؟ إذا نستعمل الآن التعريف الثاني للدالة في، يعني بي إكس فهو يساوي المثلوث أ بي سي، وهذا هو تعريف الشمولية. إذا في شمولي، إذا في تطبيق شمولي، تطبيق شمولي. ماذا بقي لنا أن نبين؟ التباينية، لانجكسيون، التباينية. إذا التباينية ننطلق من عنصرين، لكن في السنة الأولى بكالوريا ننطلق من إكس و إكس بريم في أو، الآن إكس و إكس بريم. إذا كما قلنا إذا نؤقلمهم حسب طبيعة المجموعة. المجموعة الأولى عندنا هي إر مكعب والعناصر فيها هي مثلوثات، إذا عوض إكس و إكس بريم سأخذ مثلوث أ بي سي ومثلوث آخر هو الذي سيلعب دور المثلوث أ بي سي سيلعب دور إكس، و أ بريم المثلوث أ بريم بي بريم سي بريم سيلعب إذا دور إكس بريم. إذا هذه المسألة مهمة جدا، يجب أن نؤقلم إذا المعطيات التي نعرف نظريا حسب طبيعة المجموعات التي نشتغل فيها. إذا ليكن إذا نأخذ إذا عنصرين A B C، هذا هو اللي غيلعب الدور ديال إكس، و A بريم B بريم C بريم غيلعب الدور ديال إكس بريم. تنتمي لمجموعة الانطلاق R مكعب، بحيث هذا التعريف اللي شفناه منذ السنة الأولى بكالوريا، بحيث إذا لهما نفس الصورة، أي أن في لإكس تساوي في لإكس بريم، ثم نبين أن إكس تساوي إكس بريم. إذا بحيث صورة المثلوث أ بي سي إذا تساوي صورة المثلوث أ بريم بي بريم سي بريم. إذا لنبين شنو هو المطلوب؟ لنبين أن إكس تساوي إكس بريم، يعني المثلوث أ بي سي يساوي المثلوث أ بريم بي بريم سي بريم. لنبين أن المثلوث أ بي سي يساوي المثلوث أ بريم بي بريم سي بريم. كيف سنصل إلى ذلك؟ إذا لدينا إذا في المعطى في لأ بي سي تساوي، إذا سننطلق من هذه المتساوية سأسميها إطوال بين قوسين. إذا الإطوال تكافئ إذا أ زائد بي إكس زائد سي إكس أو كاري تساوي إذا أ بريم زائد بي بريم إكس زائد سي بريم إكس أو كاري. ولا ننسى إذا تساوي حدوديتين مهما يكون إكس في آر، وهذه قاعدة مهمة جدا رأيناها بالضبط في الجدع المشترك في درس الحدوديات. غادي نقولها بالعربية ونقولها بالنسبة للناس ديال الخيار فرنسية بفرنسية. إذا حدودية تساوي حدودية إذا وفقت إذا معاملات الحديات المتشابهة متساوية. إذا أ تساوي أ بريم، بي إكس بي تساوي بي بريم، سي تساوي سي بريم. هل تلاحظون؟ إذا الدرس فهو مهم جدا. إذا كلما كان التلميذ ملما بدروسه ليس فقط السنة الثانية بكالوريا وإنما الجدع المشترك السنة الأولى، كلما كانت إذا المهمة إذا بسيطة بالنسبة له. إذا هذا يكافئ أ تساوي أ بريم، و بي تساوي بي بريم، و سي تساوي سي بريم. ماذا أقول للمصحح؟ نقول له بفضل خاصية تساوي حدوديتين. الفرنسية. Donc, qu'est-ce qu'on a utilisé? On a utilisé l'égalité de deux polynômes. Quand est-ce que deux polynômes sont égaux? Si et seulement si les coefficients des monômes semblables sont égaux. Donc, A est égal à A', B est égal à B', et C est égal à C'. Donc, ceci grâce à la propriété de l'égalité de deux polynômes. وبالتالي ماذا نستنتج؟ إذا هذا يستلزم أو يكافئ أن المثلوث أ بي سي يساوي المثلوث أ بريم بي بريم سي بريم. هذه قاعدة ديال المثلوثات. إذا المثلوث يساوي مثلوث إذا وفقط إذا كانت الإحداثية الأولى تساوي الأولى، الثانية تساوي الثانية، والثالثة تساوي الثالثة
فرنسية on dit que deux triplés sont égaux si et seulement si. Donc la première composante est égale à la première composante, la deuxième est égale à la deuxième, et la troisième composante est égale à la troisième composante. Donc إذن في تبايني injective, donc l'application phi est à la fois surjective et injective, donc par conséquent elle est bijective. Et puisque c'est un morphisme avec la bijection, donc ça nous donne un isomorphisme. إذن في تبايني وبالتالي شمولي وبالتالي تقابلي. إذن في تشاكل تقابلي. وعندما يتوفر لدينا في أي تمرين في البنية الجبرية تشاكل تقابلي إذن له مميزات كثيرة جدا، من بينها أنه إذن يحافظ على البنية، il conserve la structure. إذا كانت البنية بطبيعة الحال زمرة إذن بالنسبة لمجموعة الانطلاق، إذن نفس الشيء إذن مجموعة الوصول ستكون بطبيعة الحال زمرة، إذن مزود بطبيعة الحال بالقوانين التي لدينا حسب التمرين وهكذا. إذن كما سنفعل الآن، إذن أثبت باء استنتج بنية، إذن باء بنية لنستنتج بنية إذن P2 مزود بقانون التركيب الداخلي الجمع. Déduisons la structure de P2 munie de la loi de composition interne plus. ماذا نعرف عن R مكعب بلس؟ إذن لدينا R مكعب بلس زمرة تبادلية un groupe commutatif, puisque le triplet ROQ plus point est un espace vectoriel sur R. Donc هذه الأمثلة بطبيعة الحال التي رأينا في الدرس أساسية مهمة جدا، إذا تساعدنا في بطبيعة الحال على حل مجموعة كثيرة من الأسئلة. إذا بما أن في تشاكل، إذا التشاكل فهو ينقل البنية، il transporte la structure، يعني ينقل بنية مجموعة الانطلاق إلى بطبيعة الحال ينقلها إلى بنية مجموعة الوصول. بما أن في تشاكل تقابلي فإن إذن P2 بلس أيضا زمرة تبادلية. إذن لماذا؟ لأن التشاكل إذن يمكن أن في الامتحان الوطني إذن حاولوا إذن تعطوا دائما تعليل الجواب ولو يكون بديهي. إذن لأن التشاكل التقابلي يحافظ على البنية أو ينقل بنية البنية. إذن نمر إلى السؤال جيم. بين أن P2 بلس بوان فضاء متجه حقيقي. جيم لنبين أن P2 بلس بوان إذن فضاء متجه حقيقي باختصار كما رأينا في الحصة السابقة فميم إذن حاء. إذن بطبيعة الحال إذا أردنا تطبيق التعريف الذي رأيناه في بداية الفضاء المتجه الحقيقي لدينا 8 خاصيات. إذن 4 درناهم ديال P2 بلس بفضل السؤال السابق. إذن تبقى لنا بالنسبة للقانون الداخلي القانون الخارجي لا لوا إكسترن بوان، ولكن هنا غادي نستغلوا الدرس ديالنا مراجعين الدرس. إذن تنعرفوا بلي مجموعة الدوال F اللي ترمزوا لها F إذن Fx l'ensemble des fonctions définies de R vers R muni de plus point est un espace vectoriel. Donc il suffit de démontrer que c'est un sous-espace vectoriel. نقولها بالعربية. إذا نعلم أن مجموعة الدوال المزودة بقانون التركيب الداخلي بليس والقانون التركيب الخارجي نقطة هو فضاء متجه حقيقي. إذا بما أن P2 هو ضمن مجموعة الدوال يكفي أن نبين أنه فضاء متجه حقيقي جزئي un sous-espace vectoriel. إذا نكتبوا هذه المسألة. نعلم أن F نسبة لفونكسيون وبين قوسين R أي الدوال المعرفة من R نحو R مزودة ببلس بوان.
إذا فهو فضاء متجه حقيقي باختصار. إذا ولا ننسى وP2 ضمن F ل R، لأن كل حدودية هي دالة بطبيعة الحال، كل حدودية من الدرجة الثانية أو بصفة عامة كل دالة حدودية فهي دالة عددية معرفة من R نحو R. يكفي إذا أن نبين أن P2 بلس بوان فضاء متجه حقيقي جزئي سوز اسباس فيكتوريال للفضاء بطبيعة الحال. إذا F R بلس بوان. ولدينا بطبيعة الحال طريقتين. إذا استعملت الطريقة الأولى في الحصة السابقة، الآن سأستعمل الطريقة الثانية من أجل الاختصار. إذا سنأخذ عنصرين. إذا سأخذ مثلا P1 و P2. إذا ينتميان ل P2 و سأخذ عدد حقيقي ألفا ينتمي ل R، ان سكالير. إذا نورمالمون خصنا نبينو، إذا لنبين أن P1 زائد P2 تنتمي و ألفا P1 تنتمي عندما أضرب عدد حقيقي بطبيعة الحال في حدودية. إذا المسألة الأولى بديهية، لأننا بينا في السؤال السابق أن P2 بلس زمرة، إذا P1 زائد P2 فهي تنتمي ل P2. بالنسبة يخالف المجموعة الفارغة بطبيعة الحال الدالة المنعدمة إذا تساوي صفر فهي حدودية بطبيعة الحال، إذا تنتمي. إذا المجموعة P2 فهي غير فارغة. إذا لدينا P1 زائد P2 ينتمي ل P2. لماذا؟ بين قوسين لأن مجموعة الحدوديات P2 بلس زمرة. رأينا في السؤال السابق زمرة تبادلية. إذا يبقى لنا يكفي أن نبين أن ألفا P1 ينتمي ل P2. وهذا بديهي، ولكن يجب علينا كتابته لدينا. إذا يجب أن نبين أن إذا ضربت حدودية في عدد حقيقي من الدرجة الثانية تظل حدودية من الدرجة الثانية. إذا ألفا P1 X يساوي ألفا P1 X يساوي ألفا. إذا P1 بما أنه ينتمي ل P2 سيكتب على شكل A زائد BX زائد CX كاري، ونقوم بطبيعة الحال إذا بالنشر. إذا تساوي ألفا A إذا زائد ألفا B X زائد ألفا CX كاري. وكما قلت لكم أيضا الترميز مهم جدا. أضع هذا A سكوند إذا ولا A بريم ينتمي ل R، وهذا غادي نوضعه B بريم حتى هو عدد حقيقي ينتمي ل R، وهذا سي بريم فهو ينتمي ل R. إذا استطعنا كتابة ألفا P1 على شكل إذا A بريم زائد B بريم X زائد C بريم X كاري. إذا فهو يكتب على الشكل المألوف لعناصر P2. إذا فهو ينتمي. إذا ألفا P2 فهو حدودية من درجتها صفر ما تساوي 2. إذا ينتمي ل P2. إذا بالتالي إذا ف P2 بلس بوان فضاء متجه حقيقي جزئي، وبالتالي فهو فضاء متجه حقيقي. إذا P2 بلس بوان فضاء متجه حقيقي جزئي، وبالتالي فضاء متجه حقيقي. نمر إلى السؤال الثاني. إذا أثبت أن P0 P1 P2 وهذه العناصر كما شرحت لكم في الحصة السابقة تسمى الأساس القانوني، لا باز كانونيك. إذا 3 إذا 2 ألف 2 ألف
إذا ألف أثبت أن أساس. إذا بطبيعة الحال إذا الأساس إذا نبين أنها أسرة مولدة. إذا لنبين أن P0 P0 P1 P2 أسرة مولدة. famille génératrice أسرة مولدة. إذا هذا بطبيعة الحال بفضل تعريف المجموعة P2. إذا سنأخذ عنصر مهما يكون عنصر في P2 ونبين أنه يكتب على شكل تأليفة خطية لعناصر الأسرة. إذا سننطلق من P عنصر ينتمي ل P2. إذا حسب تعريف المجموعة P2 إذا يوجد ABC ينتمي ل R مكعب، بحيث إذا هذه الحدودية ستكتب على شكل إذا A زائد BX زائد CX كاري. إذا دائما يوجد المثلوث ABC ينتمي ل R مكعب بحيث PX إذا تكتب على شكل إذا A في 1 زائد BX زائد CX كاري. ونعوض إذا دائما نكتب هذه المسائل حيث PX إذا 1 سأعوضه بماذا؟ ب P0X دونك هي A P0X، و X أعوضها ب P1X، و أيضا X كاري سأعوضها ب P2X. إذا ماذا بينا؟ بينا أنها دائما مهما يكون X في R إذا فإن P تساوي A P0 تساوي حدوديتين. إذا لدينا مجموعة الانطلاق تساوي مجموعة الوصول، وإذا نقول أن F تساوي كتذكير الذي رأيناه منذ الجذع المشترك F تساوي G إذا وفقط إذا كان لهم نفس مجموعة الانطلاق نفس مجموعة الوصول. هنا إذا لدينا مجموعة الوصول والانطلاقية R. والشرط الثاني يجب أن يكون لدينا لكل X من مجموعة الانطلاق Fx يساوي Gx. إذا هنا بينا بلي P X تساوي بطبيعة الحال لأن هذه يمكن كتابتها إذا Px تساوي AP0 زائد BP1 زائد CP2 الكل X. وبالتالي إذا Fx تساوي Gx. إذا نستنتج أن P تساوي AP0 زائد BP1 زائد CP2. وبهذا إذا بينا أن أي عنصر P من P2 يكتب على شكل تأليفة خطية لعناصر الأسرة. إذا الأسرة بطبيعة الحال إذا P0 P1 P2 أسرة مولدة. سأعيد بطبيعة الحال هذا الشرح بالفرنسية. إذا أسرة مولدة. Donc, d'après la définition, donc, si on prend un élément arbitraire de P2, donc, par définition de P2, il existe un triplet ABC appartenant R au cube tel que Px s'écrit sous la forme A plus Bx plus Cx carré. Donc, ceci implique qu'il existe toujours le triplet dans R au cube tel que Px est égal à multiplié par 1 plus Bx plus Cx carré. Donc, il suffit de remplacer 1 par P0x et x par P1x et x carré par P2x. Donc, Px est égal à P0 plus Bp1 plus Cp2 x. Donc, là, qu'est-ce qu'on a utilisé? On a utilisé la propriété qu'on a déjà vue en tronc commun, l'égalité de deux fonctions. On dit que deux fonctions sont égales si et seulement si ils ont même ensemble de départ et même ensemble d'arrivée, bien sûr, et fx est égal à gx si, bien sûr, on les nomme f et g. Donc, on a même ensemble de départ et même ensemble d'arrivée, puisque les polynômes sont définis sur R, et on a fx est égal à gx, quel que soit x appartenant à R, donc f est égal à g. Donc, par conséquent, donc, tout élément P de P2 s'écrit comme combinaison, bien sûr, linéaire des éléments de la famille. Donc, cette famille est une famille génératrice. Donc, qu'est-ce qu'il nous reste à démontrer? Qu'elle est libre. Parce qu'une base est toute fonction à la fois génératrice, bien sûr, est libre, et une base. إذن بقي لنا أن نبين أن أسرة حرة.
إذا لنبين أن إذا P0 المثلوث P0 P1 P2 أسرة حرة famille libre. هل تتذكرون ماذا قلنا في الحصة السابقة؟ قلنا إذا عوض ألفا بيتا غاما لتجنب كثرة الحسابات لنكون أذكياء إذا في الأجوبة. إذا عوض إذا أخذ ألفا بيتا وغاما إذا سنأخذ أ بي سي لنغتنم إذا ما وجدناه سابقا. إذا ليكون أ و بي و سي إذا عوض ألفا وبيتا وغاما إذا ليكن أ بي سي أعدادا دي سكالير أعدادا من R بحيث أ بي 0 plus BP1 plus CP2 est égal à 0. Mais attention, 0, bien sûr, de l'espace vectoriel. Donc, on travaille dans l'ensemble des fonctions, l'ensemble des polynômes. Donc, c'est la fonction nulle, دالة المنعدمة. يلا نترجموا. دالة تساوي دالة، الخاصية التي قمت بتذكيرها. إذا هذا يكافئ ماذا؟ إذا مهما يكون x في R، إذا AP0 plus BP1 plus CP2 x تساوي، هذه نورمالمون راه الترميز ديالها باش نقولها لكم، هذه راه الترميز في لافاك ترمزوا ليها تيتا، لا فونكسيون نول، تيتا لا فونكسيون نول. كاين ما بغيتش نصدع عليكم راسكم بعد. المهم كيما قلت لكم في الحصه اللي دازت، زيرو ديما تأقلموا على حساب، ماشي الزيرو اللي تتعرف انت غير الزيرو العادي ديال ار، لا زيرو دو ليسباس فيكتوريال دون لوكيل اون ترافاي. نو اون ترافاي دون لونسومبل دي فونكسيون، دونك سيت اون فونكسيون سابيل لا فونكسيون نول، الداله المنعدمه. اذا هنا اذا تيتا اللي اكس غتعطيني زيرو، دابا زيرو ديال عدد حقيقي. إذا هذا يكافئ ماذا؟ إذا لكل إكس من R بطبيعة الحال غتعطيني أ بي 0 إكس بلس بي بي 1 إكس بلس سي بي 2 إكس est égal à 0. Ceci est équivalent, donc quel que soit X appartient à R. وغادي نلقاو مرة أخرى خاصية بطبيعة الحال في درس الدوال الحدودية والجذع المشترك، متى تكون دالة حدودية منعدمة. إذا تكون حدودية دالة حدودية تكون دالة حدودية منعدمة إذا وفقط إذا كانت جميع معاملاتها منعدمة. إذا ستعطينا أ لأن هنا واحد، وهنا بلس بي إكس، وهنا تعطينا سي إكس كاري تقل زيرو. إذا ماذا وجدنا؟ حدودية. ومتى تكون حدودية منعدمة؟ إذا كانت جميع معاملاتها منعدمة. إذا هذا يكافئ بطبيعة الحال أ تساوي صفر، بي تساوي صفر، وسي تساوي صفر. وهذا ما نريد. إذا الأسرة حرة، إذا بي 0 بي 1 بي 2. إذا أردت أن تكون ممتازا في بنية الجبر، إذا ممتازا وملما بنتائج أو دروس الجذع المشترك والسنة الأولى، لأنه يحتاج هذه الدروس. إذا بي 0 بي إذا فهي إذا حرة وبالتالي أساس. يلا أصحاب فرنسية. Donc, bien sûr, en utilisant donc, quel que soit x appartient à R, donc nous trouvons AP0 plus BP1 plus CP2 de x égale à 0, donc quel que soit x appartient à R. Donc, on remplace bien sûr. Et là, on trouve un polynôme nul. Et on a dit dans le tronc commun, quand est-ce qu'un polynôme est nul? Si et seulement si tous ces coefficients sont nuls à la fois. Donc, A est égal à B est égal à C est égal à 0. Par conséquent, donc, la famille est une famille libre, d'où elle est à la fois libre et génératrice. Donc, c'est une base. Et on déduit facilement, bien sûr, la dimension, puisque la dimension, comme on a rappelé la séance précédente, c'est le cardinal, le nombre d'éléments de cette base. Or, combien d'éléments on a dans cette base? 3, donc la dimension de P2 est égale à 3. Donc, une remarque très importante, bien sûr, si vous prenez donc P2, donc c'est l'ensemble des polynômes de degré inférieur ou égal à 2. Donc, la dimension sera toujours la dimension, c'est-à-dire le degré du polynôme de P2 augmenté de 1, c'est-à-dire 2 plus 1 est égal à 3. Ça, c'est une remarque, n'est pas demandé dans la question.
إذا قلنا صحاب العربية، إذا قلنا بي صفر بي واحد بي اثنان، إذا فهو أساس. إذا لماذا؟ لأن هذه الأسرة فهي في نفس الوقت مولدة وحرة. ونستنتج بكل بساطة البعد هذا بي دو، بعد هذا بي دو يساوي عدد عناصر الأسرة، إذا كاردينال تساوي 3. إذا بعد بي دو تساوي 3. كملاحظة إذا نلاحظ أن بعد بصفة عامة بي ان، إذا رمزنا ل بي ان مجموعة الحدوديات التي درجتها أصغر ما تساوي ان، إذا البعد دائما يكون إذا درجة زائد 1، إذا ان بلس 1. إذا حدد البعد، إذا سؤال بسيط جدا. إذا سؤال باء، بعد لا ديمونسيون بعد بي دو. إذا ديمونسيون بي دو إيغال كاردينال بطبيعة الحال الأسرة بي صفر بي واحد بي اثنان، وبما أنها تشتمل على 3 عناصر تساوي 3. هل الضرب، إذا سؤال 3، هل الضرب، وهذا سؤال مهم جدا، هل هو قانون تركيب داخلي؟ لكي يكون قانون تركيب داخلي، إذا ضربنا عنصرين من بي 2 بشكل اعتباطي، إذا يجب أن تكون النتيجة أيضا حدودية درجتها أصغر من تساوي 2، وهذا غير ممكن. إذا يكفي أن نتبنى بطبيعة الحال الاستدلال بالخلف، إذا عفوا استدلال بمثال مضاد. إذا on va utiliser un raisonnement par contre-exemple. إذا الضرب إذا ليس بقانون تركيب داخلي، باختصار قاف تاء والدال. لماذا؟ يكفي طبعا مثال بسيط، يكفي أن نأخذ غادي ننطلقوا مع عنصرين تينتميو لبي 2 ولكن الجدة ديالهم ما ينتميش، ما غاديش نلقاو حدودية الدرجة ديالها صار من تساوي 2. نمشيو ناخذوا أمثلة بسيطة جدا. إذا غادي نهربوا إلى داك الترميج ديال بي 1 و بي 2، وأظن أنني استعملته باش ما يوقع لكمش خلط، نشوف واش كنت استعملته باش حيدو. نعم، إذا هنا غادي نديرو الله يخليكم بريم باش ما يوقعش لبعض التلامذ حساب اليوم وحنا تنخدمو بهاد ديال لا باز كانونيك. دونك غنديرو بريم بريم. إذا بريم صافي. إذا هنا بريم هادشي اللي درنا صافي باش موقعلناش خلط. نبين، يكفي أن نبين. إذا غادي ناخد مثلا، إذا غادي ناخد بي 2، ناخدو بي 3 و بي 4. بي 3 ناخدوه على سبيل المثال تساوي 2 إكس زائد 1. إذا بي 3 إكس، وهنا غادي ناخد بي 4 إكس. إذا باش نحصل على الدرجة ديال عندما أضرب بي 3 في 4 درجة تفوق 2، إذا هنا عندي الدرجة ديال هاد الحدودية بي 3 إذا 1، نختار هنا تكون الدرجة ديالها 2. ناخد باغ إكزومبل إكس مربع تو سامبلومون. يلا غادي نشوفو واش هادو بجوج تينتميو لدينا. إذا خصنا نديكلاريو بعد هادي المصحح، غادي نقولو ليه بلي بي 3 و بي 4 تينتميو، وعندك تقول لي علاش تينتميو. حنا غادي نقولو هاد المسائل الدقيقة الصغيرة خصكم تعرفوها، راه كاين اللي هاد الشيء الصغير تيخرج عليه في الكبير في الامتحان الوطني تيدهشرو. انت علاش؟ لأن بي 3 إكس غادي تكتبها سي، غادي تكتبها هي 0 زائد 2 إكس، باردون ماشي 0 1 زائد 0 إكس مربع. إذا هادي اللي غتلعب الدور ديال أ، وهادي غتلعب الدور ديال بي، وهادي غتلعب الدور ديال سي. إذا بما أنها تكتب على شكل أ زائد بي زائد سي إكس كاري، إذا فهي تنتمي. إذا هادي يستلزم أن هاد العنصر كاين في بي 2. نمشيو عاودا نفس الشيء بي 4 إكس. كيفاش غنكتبوها؟ كاين اللي تيقول لك لا هذا ما تكتبش، لا سي راه انت اللي غادي تخدم شي شويه، انت اللي غتقلب لينا بطبيعه الحال دوك المعاملات. اذا غادي نكتبوه 0 زائد 0 إكس زائد 1 إكس كاري. إذا يكتب على شكل هادي اللي غتلعب الدور ديال أ باش منبقاوش نعاودو، وهادي بي وهادي سي. إذا هذا هو السبب، تا هو سيت ان بولينوم دو دوغري انفيريور او إيكال. صافي.
إذا هذه المحطة الأولى راه نعطيو لهم دابا، لأن قلنا غادي نتبناو استدلال بمثال مضاد. خصني نبين لهم بلي هاد الجوج، إذا بي 3 في بي 4 إلا مشينا حسبنا ما غاديش نلقاو الجودة ديالهم كاين في بي 2. يلا اش غنديرو؟ غادي تعطينا سيدي بي 3 إكس اللي هي إكس كاري في جوج إكس زائد واحد، غتنشر غتلقى حدودية من الدرجة 3 جوج إكس مكعب زائد إكس مربع. إذا دوغري ديال هاد البولينوم بي 3 في بي 4 تيتعدى جوج. حنا عندنا بي 2 فيه غير الحدوديات اللي الدرجة ديالهم صار ما تساوي جوج، إذا تساوي بالضبط تساوي 3. إذا لا ينتمي لبي 2. إذا سو ني با une loi de composition interne. يلا باقي لينا الديسير. الديسير بهاد 4 عطاولكم ديرو الديسير بهاد 4. قال لك عطاولكم واحد الحدودية قال لك تحقق، وعندك وهادو راهم أسئلة مهمين جدا، راه بحال هكدا الامتحان الوطني. وديما تنقولها قرا هاد المسائل بطبيعة الحال اللي لأن كاين بعض التلاميذ عندهم واحد المنطق خاطئ، تيبغي يخدم خصو ما تيراعيش التدرج، تيمشي ديريكت للمسألة. لا، فهم مزيان، راه تخدم غير شوية وتقنو مزيان أحسن ما تخدم 4 طون بطريقة مغشوشة. لا كاليتي ميو كو لا كونتيتي. يلا نختمو بهاد 4. إذا أول عملية شنو خصك دير بعدا باش تبين ليهم بلي هاد بي ينتمي لبي 2؟ خصك تبين بلي هاد بي إكس راه حدوديتها هي الدرجة ديالها أصغر من أو تساوي 2. خصك تحسب لينا داك التكامل. دونك بي إكس تيغال دونك التكامل من 1 ل إكس، وهذا نموذج ديال التمارين. إذا إدخال درس في درس، وأنا تنعطي بحال هاد الاقتراحات بزاف، غير راني غادي معاكم وحدة بوحدة. دابا تنركزو على المسائل الأساسية، ديما الجديد إن شاء الله. دي تي إذا زائد إكس مكعب على 3. هذه بطبيعة الحال غادي لأنها تحسب بالاستعمال المباشر، سو كالكول أون أوتيليزون une primitive directe. Donc il suffit de développer. دونك غتعطيني واحد إكس دونك تي موان تي كاري. إذا ندير الحدودية ساهلة في الدولة الأصلية بليس إكس أو كيوب سير 3. دونك بريميتيف ديال تي هي تي كاري سير 2، بريميتيف ديال موان تي كاري موان تي أو كيوب سير 3 entre les bornes A et X, toujours plus X au cube sur 3. Donc on effectue le calcul. Donc nous trouvons facilement X carré. إذا X على 3، إذا ناقص 1 على 2 زائد 1 على 3 زائد X مكعب على 3. سينقرض هذا العدد مع هذا، ثم نجد إذا 1 على 2 X كاري، إذا ناقص 3 زائد 2 ناقص 1 على 6. إذا فهو يكتب على شكل ناقص 1 على 6 زائد 0 إكس زائد 1 على 2 إكس كاري. إذا هذا اللي غيلعب الدور ديال أ، وهذا اللي غادي يلعب الدور ديال بي، وهذا ديال سي. إذا يكتب على شكل أ زائد بي إكس زائد سي إكس كاري. إذا هذه الحدودية، إذا هذا العدد بي إكس فهو حدودية تنتمي لبي 2. حدد إحداثيات بطبيعة الحال. إذا المسألة بسيطة جدا. إذا لدينا بفضل السؤال السابق، إذا بي إكس إذا تساوي ناقص 1 على 6 بطبيعة الحال في 1، إذا زائد 0 في إكس، إذا زائد إذا ناقص إذا زائد 1 على 2 إكس أو كاري. إذا الإحداثيات، إذا بي إحداثيتها ناقص 1 على 6 0 و1 على 2. إذا موعدنا إذا مع الجزء الأخير الحصة المقبلة إن شاء الله. إذا كونوا في الموعد، لا تحرمونا من صالح دعوتكم لنا ولوالدينا ولأولادنا ولمن علمنا وجميع المسلمين. لا تنسوا إذا كما وعدتكم إذا رهنا إشارتكم البرنامج الرائع جدا، إذا تقنيات ومهارات الامتحان الوطني. إذا سيهم جميع الشعب بما فيهم علوم الرياضية. إذا بدأنا بتقنيات ومهارات الأعداد العقدية. إذا الحاضر يبلغ الغائب لتعم الفائدة بطبيعة الحال. نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولا تنسوا التصحيح الذي قمنا به في بداية الحصة، وسأرسل لكم إذا الموضوع من جديد على شكل PDF أو صورة.